ديما نتحدوا مع بعضنا، مع ال coach عندنا relation باهيه مع ال coach نتاعنا، donc هو تايق في اللاعيبه تاعو وحنا تايقين فيه. donc juste احنا طبقنا اللي قاله لنا même في الماتشات اللي فاتوا اللي قاله لنا، donc تسمى نقولوا طبقناها 100%، وهذاك هو اللي كان المفتاح تاعنا اليوم. والله شوف، احنا كما قال ال coach عندنا كما نقولوا رصيد بشري برشا، donc احنا اللي plus important اللي يكون حاضر وال coach اللي يشوفوه حاضر في هذا الماتش، تسمى في ماتشات يهبطوا.